مرحبا أعزائي المشاهدين في كافة أرجاء الوطن العربي. هذه الحلقة سوف نخصصها للعاصمة الإدارية الجديدة بالعراق وهي مدينة الرفيل. هذه المدينة التي أخذت اسمها من هذا النهر الذي يشق بغداد، والذي كان يسمى في الحضارة العباسية حينما كانت بغداد تحكم العالم. يعني بغداد في الحضارة العباسية كانت مثل واشنطن الآن في الولايات المتحدة الأمريكية، وكان هذا النهر يسمى بنهر عيسى. هذا النهر له العديد من المزايا والفوائد على العاصمة العراقية بغداد، والتي تسارع عدد سكانها ليصل إلى 7.5 مليون نسمة، وتكون بذلك ثاني أو ثالث أكبر مدينة عربية من حيث عدد السكان بعد القاهرة وبعد الرياض في المملكة العربية السعودية. ولاحظنا أنه في آخر 20 سنة ازداد عدد سكان بغداد بحوالي 2 مليون مواطن. هذه الزيادة لا يتوفر معها العديد من المرافق والبناء التحتية لاستيعاب هذا العدد الضخم، خصوصا وأن الدولة العراقية شهدت العديد من الحروب، نبدأها بحرب إيران والتي استمرت لأكثر من 8 سنوات، كذلك حرب الخليج التي قامت العراق عبر قيادة صدام باحتلال وغزو الكويت، ونتج عنها عقوبات اقتصادية عن الدولة العراقية. كذلك وجدنا أنه في سنة 2003 تدخلت الولايات المتحدة الأمريكية مع العديد من الدول في الدولة العراقية عسكريا، وتم التهديم وتم قتل ملايين العراقيين، وتم سحق وتم تمزيق أوصال الوطن في الدولة العراقية. ولكن بفضل الله نجد أن الدولة العراقية الآن تنهض من جديد، ونجد أن الدولة العراقية بدأت تحقق نوعا من الاستقرار، ونجدها تطرح مشروع العاصمة الإدارية الجديدة مثل ما قامت الدولة المصرية بذلك. ونلاحظ في السنة الفارطة أن العلاقات المصرية العراقية تطورت بدرجة كبيرة، خصوصا وأن رئيس الجمهورية المصرية عبد الفتاح السيسي زار الدولة العراقية، ولتكون بذلك هذه الزيارة هي أول زيارة لرئيس مصري منذ أكثر من 30 سنة. وهنا نتساءل، يعني العاصمة الإدارية المصرية هل لها علاقة بالعاصمة الإدارية العراقية التي يتم بناؤها الآن؟ ما دور الجانب المصري في انتشال العراق من الضياع ومن سطوة الإيرانيين والأتراك وغيرهم؟ فهل نشهد عودة الدولة العراقية إلى محيطها العربي بقوة، ونشهد بناء وإعمار الدولة العراقية؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو، والذي سوف أشرح فيه كل خصائص هذه المدينة، مراحل بنائها والانتقادات الموجهة لها. كل هذا وأكثر بعد هذا الانترو. وننطلق الآن بشرح الأسباب التي جعلت الدولة العراقية تبني هذه المدينة. أول شيء الأسباب الديمغرافية التي ذكرتها، وهي تضخم في عدد السكان في الدولة العراقية. بالإضافة إلى هذا هنالك حاجة لبناء المساكن، فتقدر حاجة العراق الآن ببناء أكثر من 3.5 ملايين وحدة سكنية لاستيعاب السوق العراقية، والتي نلاحظ أن هنالك العديد من العراقيين يشترون عقارات خصوصا في الدولة التركية نظرا لتدني الأسعار نسبيا مقارنة بالعراق، وكذلك لاستتباب الأمن في الدولة التركية المجاورة للدولة العراقية.
كذلك الدولة العراقية تريد أن تبني هذه المدينة لتبرهن للعالم أنها تحقق استقرار، تحقق نمو، تبني مدن جديدة. لذلك لديها مشروع كامل لبناء مدينة جديدة عملاقة في كل محافظة داخل الدولة العراقية. وفي خضم هذه الاستراتيجية العراقية الجديدة والتي تعتمد على النفط مقابل الإعمار، هنا نجد أن الدولة العراقية جدية في مطلبها، خصوصا وأنه منذ سنة 2021 وتحديدا في شهر 6 حيث أقرت بإطلاق مشروع المدينة الجديدة بالرفيل، والتي ستكون حول مطار بغداد الدولي، يعني الأراضي المحيطة بمطار بغداد الدولي والممتدة على 165 كيلومتر مربع هي الأراضي المستقبلية لهذه المدينة الذكية، والتي سوف تكون مزودة بأهم المرافق. وتعول الدولة العراقية على الخبرات المصرية من أجل بناء هذه المدينة. ولا ننسى أن الدولة العراقية كذلك لديها نسب بطالة عالية، لذلك أقرت قوانين مهمة من أبرزها أنه في حال جلب شركات أجنبية لبناء هذه المدن وهذه المشاريع العملاقة يجب أن تشغل على أقل تقدير 80% من الكوادر من الدولة العراقية إذا كان هنالك كوادر موازية ولديها نفس الكفاءة في الدولة العراقية. وبالتالي يمكن أن يكون للخبرات المصرية في هذا المجال، فنجد أن الدولة المصرية كان لديها مصير يعني قريب نوعا ما من الدولة العراقية، خصوصا على مستوى الانفجار الديموغرافي، على مستوى الأحياء العشوائية. فلعلمكم مثلا في بغداد لوحدها يوجد أكثر من 1000 حي عشوائي، وهنا تجد العراق نفسها مجبرة على التعامل مع هذا الوضع الكارثي، ولا تجد نموذجا أفضل من الدولة المصرية في التعامل مع هذه الوضعية، نظرا لأن الدولة المصرية أصبحت رائدة في هذا المجال، وأصبحت هي النموذج في القارة الأفريقية والشرق الأوسط بل وحتى في العالم للقضاء على العشوائيات وتطوير المدن القديمة وجعلها مدن ذكية. وكل هذا الكلام ليس من عندي، بل هو اعتراف دولي بالنجاحات المصرية، وبالتالي الخبرات المصرية والعمالة العراقية سوف يكون لها بالغ الأثر في بناء هذه المدينة الجديدة بإذن الله. كذلك لا نستبعد أن يكون هنالك شركات من دول أخرى مثل الدولة الصينية وغيرها، نظرا لأن السوق العراقية السكنية هي سوق عملاقة كما ذكرت، يعني ملايين الوحدات السكنية التي يجب أن تبنى في الدولة العراقية. هذا المشروع سوف يتم بناؤه على 4 مراحل، فنجد في المرحلة الأولى بناء الوحدات السكنية بمقدار 75 ألف وحدة سكنية، والتي سوف تلبي حاجيات على أقل تقدير 300 ألف مواطن عراقي. هذه المدينة ستكون في الجنوب الغربي لمحافظة بغداد. هذه المدينة كذلك سوف تكون درة بغداد المستقبلية. وفي المرحلة الثانية سوف نجد بناء المرافق اللوجستية، نجد كذلك المرافق الصناعية والعديد من المرافق الحيوية الأخرى من خدمات وإدارة وما إلى ذلك. أما المرحلة الثالثة فستكون عبارة عن مشاريع زراعية ومشاريع صديقة للبيئة. وأخيرا نجد المرحلة الرابعة والتي ستكون في منطقة أبو غريب. هذا المشروع العملاق لا يخلو من انتقادات، خصوصا من زعماء الأحزاب السنة داخل العراق، والذين يرون في بناء هذه المدينة هي إعادة لتشكيل المشهد الديموغرافي في المنطقة.
فمنطقة الجنوب الغربي لمحافظة بغداد وصولا إلى محافظة الأنبار هي مناطق يحتلها أو مناطق يسيطر عليها بدرجة كبيرة المسلمون السنة داخل العراق. وببناء مدينة ضخمة مثل هذه المدينة سوف نجلب شيعة من العراق، وسوف يعتبر الشيعة في هذه المدينة يعني أغلبية في المستقبل، وهذا سوف يهدد السلم والأمن الاجتماعي في المنطقة، وهذا في إطار تشييع أهم المراكز الاقتصادية والسياسية والسيادية في العراق. يعني المدن الضخمة والكبرى سوف يكون فيها أغلبية شيعية بدرجة كبيرة، وسيتم إقصاء السنة إلى المحافظات المهمشة وإلى المناطق الصحراوية، وبالتالي هذه المدينة في المستقبل ستكون مثل الكابوس للمسلمين السنة في العراق. هذا الكلام مردود عليه وسوف أجيب عنه في آخر الحلقة، بالإضافة إلى أن الشركة التي صممت هذه المدينة حول المطار هي شركة أمريكية، ويرى العديد من المنتقدون أنها لم تراعي القوانين الدولية، خصوصا وأن الأراضي التي تكون حول المطارات عادة في العالم لا يتم البناء حولها نظرا لصوت الطائرات الضخم والضجيج الهائل لهذه الطائرات، وهذا بطبيعة الحال سوف يسبب تلوثا سمعيا ضخما في هذه المدينة، مما سيؤثر على راحة المتساكنين في المستقبل. بالإضافة إلى أن هذه المدينة سوف تلتهم العديد من الأراضي الصالحة للزراعة في العراق، وكلنا يعرف أن الأراضي الصالحة للزراعة في العراق هي أراضي محدودة، وهنالك ملايين الفدادين من الصحاري في العراق، وبالتالي هذا سوف يكون له تداعيات سلبية على البيئة العراقية وعلى المساحات الصالحة للزراعة. ورأيي الشخصي أن بناء هذه المدينة سوف يساهم في تقليل الازدحام على المدينة الرئيسية في بغداد، وحقيقة العراق هي ملك لكل العراقيين، فمن حق الشيعي أن يسكن في المناطق السنية، ومن حق السني أن يسكن في المناطق الشيعية وحتى في المناطق الكردية، لأن الشيعة والسنة والأكراد وكل أطياف الدولة العراقية هي شعب واحد. يجب أن نتعامل بعقلية الجمهورية الجديدة، يجب أن نكون مواطنين كلنا على نفس الدرجة، يجب أن نتشارك في الوطن مهما كانت انتماءاتنا العرقية والدينية، ويجب أن نستخلص الدرس من الحروب السابقة التي خاضتها العراق والحروب الأهلية الداخلية. وفي الحقيقة الشعب العراقي سواء سنة أو شيعة أو مسيحيين أو غيرهم لن يجدوا لأنفسهم أي مهرب إذا لم يتحدوا وإذا لم يتعايشوا بسلام، وهذه هي الوصفة التي سوف تعيد العراق إلى سابق مجده بإذن الله، وسوف ينال المرتبة التي يستحقها في المستقبل. وهناك من يتكلم بكل وقاحة عن تغيير ديموغرافي. ديموغرافي شنو؟ هاي الأرض لكل العراقيين، ما مسموح لأي شخص عراقي أن يجي يتهم طرف على أساس طائفي. عبرنا الطائفية، العراقيين المعروف عليهم ليس طائفيين. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل هذه الحلقة. لا تنسوا أعزائي المشاهدين الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت غرينتش، أو بتوقيت القاهرة على الساعة 5 بعد الزوال. أراكم في الحلقة القادمة.